عزو مو باين لك بنتي. وين بده يكون رايح يا أبي؟ معقول ترك الشغل بالبستان؟ كان قال لي إنه بده يترك الشغل. على كل فوتي يا بنتي ضبي المضافة، بجوز يجي الباشا على غفلة. بأمرك يا أبي. الله يرضى عليكي. شو هاد؟ عم تسكر يا عزو؟ يا حيف عليك. ايوه، هاي كاسة تانية. معناتها كان في حدا سهران معي امبارح. أنا لازم أعرف شو القصة، بس أكيد فيها إلنا.